انثى النفاخ حطت البيضة الثانيه. الاسئلة اللي كانوا كيجيوني: خويا محمد، واش يمكن الحمام النفاخ يحضن على البيض ديالو؟ صراحة انا شخصيا ما كنخليش الحمام النفاخ اللي هو يتكلف بالبيض ديالو. بحال دابا هاد الانثى ديال الاخوان ديالي، ها هي حطت دابا البيضه، ما عندها جوج بيضات. هادو راه نحيدهم لا حاليا، ديالي واخا تحضن عليهم ويتفقسوا البيض وما تقدرش توكلهم، هي اصلا ما تقدرش تعتني بهم. هذا الانثى هذه هي حطت واحد البيضة هنايا، واليوم غتزيد البيضة الثانية وغادي نحيدها لها، نحيد لها هاد البيض هذا اللي البيض هذا ديال انثى النفاخ هذه، اللهم بارك. وبالنسبة للاخوان ديالي، الذكر ديالها راه كنحبس عليه، ما كنخليهش مطلوق. هذه راه نسدها ونخلي غير الانثى، نعطيها شي بيضة خاصة رزقها حضن عليها وصافي. ودابا الاخوان ديالي شي عش لديك الانثى ديال الفلافل باش تحضرنا على البيض ويخرجوا الفروخ ان شاء الله. صراحة غتحط البيضة الثانيه، ودابا هي شوف فين عدلت العش هنايا، ها فين. وهذا العش هذا راه ما صالحش، انا نوريكم شنو انا جبت. شوية د الرملة كما كتشوف معنا، ها هي شي حاجة ديال العواد هما هادو. ودابا غادي نقادو العش ديالنا ديك الانثى ديال الفلافل باش البيض ما يوقع له والو وحتى الفروخه يخرجوا في صحة. هذا هو العش اللي كانت عامله هنا، كانت بيضت في هذا الطبل هذا. انا نزيد نخوي لها شوية د الرملة هكا، نسرحها الاخوان ديالي بحال هكا باش يكون العش مزيان. ها تنبقى نستف لهاد العواد هنا، هي تزيد تقدم، هي راه ما تخليهمش هكا. صافي، قد لهاد العواد هنايا بحال هكا. هي صافي تقد هادشي هذا الراس، ولكن انا نعاونها هاك بحال هكا. وغنشبر البيضة ديالها ونحطها لها على العش ديالها، نحطو لها حيت شي انا مأكد اليوم غتحط البيضة الثانية الاخوان ديالي. غنحط لها هادو، تسناوها تحط البيضة الثانية، عاد تنهزو هاد البيض ديال الانثى النفاخ ونعطيوها لها. تاكد واش العش ديالو ولا لا، هي رجعت ترجع تخرج هنا. الاخوان طلعت عند الحميمات باش غادي نطلع نشوف ديك الانثى الفلافل واش حطت البيضة الثانية باش نقلب لهم البيض. يلا بينا نشوفهم واش هنايا حطانا، وغادي نشوف لا مولانا. كما تلاحظوا معنا الاخوان ديالنا، ها هي حطت البيضة الثانية. دابا نقلب لها البيض ديال البيض ديال هاد الانثى النفاخ. ها هي الانثى، غنوزن لها البيض ديالها بحال هكا. دابا هاد الذكر ديالها هو هنايا سديت عليه، والبيضة الاخوان ديالي غنهز هاد البيضات هادو ديال الانثى ديال قلاب، غنحط البيضات ديال الانثى ديال النفاخه الاخوان ديالي، غنشوفوا واش تجلس اليوم ولا لا. جبرتوني الاخوان، طلعت بالليل باش نشوف ديك الانثى واش جلست على ديك البيضة. ها هي جالسة عليه عادي. دابا من بعد واحد 3 ايام ولا 4 ايام ان شاء الله غادي نشوف واش البيض عامر ولا خاوي. شوفوا السخون بعد هاد البيض هذا سخون صافي، ونقدر انا كاع هذا نحيدو ونديرو لياخر.